بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيك يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. يا صباح الفل والرزق والخير والبركة عليكم وعلى أولادكم وأهاليكم وأزواجكم وبيوتكم وأولادكم يا رب. يلا بينا بقى قبل ما نبتدي كلامنا نصلي على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا سيدي يا رسول الله يا أشرف وأنقى وأطهر خلق الله عليه الصلاة والسلام. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا سيدي يا رسول الله. لفت نظري يا جماعة في شخيرة كانت نزلت منتدى بتاع دوت، لفت نظري جدا. بتقول ايه؟ علمت ان حشرة سبتني وجابت سيرتي في بثها وانا اقول التجاهل صدقة جارية على فقراء الادب. هي بتقول ان التجاهل صدقة جارية على فقراء الادب. فعلا فعلا يا ست شخيرة، ما شاء الله عليك، بارك الله فيك، بارك الله فيكي. فعلا فقراء الادب. وخلي بالك برضو، ما هو برضو يعني الادب فضلوه عن العلم. لو انت ست جهلة فلازم فعلا تكوني متعلمة الادب. وانت طالما انت بتتكلمي في الادب، فانا عايزة اقولك على حاجة. الادب فضلوه عن العلم. خلاص، لو انت بني ادمه جهله هنقول ماشي، اللي انت عملتيه ده كله في الفتره اللي فاتت هنقول واحده جهله مش متعلمه، تمام. لكن لما تكون واحدة ما تعلمتش الأدب وتطلع على ناس محترمة، على قنوات محترمة، وحطي تحتيها 100,000 شرطة. ماشي، شرطة 2 3، افضلي حطي بقى كده لغاية ما توصلي لتحت ونقولك ماشي كده تمام. خلاص، يعني لما كنت بتطلعي على الخالة حلمية كانت عملت لك ايه الست؟ ولا قلت ادبها عليكي في ايه عشان تطلعي عليها بالطريقه دي؟ عايز تنتقديها انتقدي بادب، تمام. اي قناه تحب تنتقد بتنتقد بادب، خلاص، لكن بقله ادب. ولما كمان بتطلع عليها وكل عارف ان انتي طالعه عليها باسم من مين بالظبط، مين اللي بيتعمك، مين اللي بيديكي فلوس، مين اللي بيطلعك، ومين اللي شهرك، ومين اللي وصلك ان انتي يبقى ليكي المتابعين اللي عندك دولت؟ بسبب ايه؟ ما هو بسبب قلة الادب، بسبب ان انت طلعتي على واحدة يعني حتى كبرها بعد ما تعبت خالص عملت لك انذارات، وده حقها بصراحة. انت كنت بتطلعي عليها بطريقة سافلة وعديمة الادب. فلما تتكلمي عن الادب يعني يا ريت انت يكون عندك حبة ادب. دلوقتي يا جماعة بتقصد طبعا مين في المنتدى بتاعها؟ بتقصد ريري لما طلعت واتكلمت طبعا كان لازم يجي صريحة شخيرة العايبة. ليه؟ لان شخيرة العايبة بتدخل عند مين؟ عند مافيا. برضو على الخاص لما كان بيتكلم معاها مافيا، وهو وضح كده هوت لان كان عايز الامور تهدى، ده على حد قوله. خلاص، معاه هي والست زوزو عايزين الدنيا تهدى. وخلي بالكم يا جماعه، زي ما قلت لكم برضو في الفيديوهات اللي فاتت لما حذرها اكتر من مره. وخلي بالكم يا جماعه، المستشار اكرم سلام خلاص مسك القضيه ومش هيسكت، فلازم تلم نفسها. فهي طبعا طالعه عامله فيها مؤدبه، وعامله فيها ان مش هتقدر تطلع ترد على ريري. لما طبعا ريري جابت طبعا سيرتها وبتتكلم بتقول طبعا في طيسه الرخيصه لحظه الايس كريم، وده حقها. لان طبعا من الناس اللي هي برضو طلعت عليهم الست شخيرة العايبة، طبعا كانت طلعت على ريري كتير، اتكلمت كتير، دهست في عرضها وعرض بنتها، واتكلمت بألفاظ قذرة. يعني انا مش عارفة بصراحة اوصفك ازاي، لكن طلعت بألفاظ قذرة وقليلة ادب. ده بيبين فعلا ان انت ست ما شفتيش بربع جنيه تربية. ولما حضرتك تتكلمي عن الادب ما تنسيش الايحاءات اللي انت كنت بتعمليها بالايس كريم وغيره، لما روحتي مش عارفه في مين وبتوطي فين قدام مين. مش عايزين بقى ايه نجيب القديم كله. طالما انت بتتكلمي عن الادب يبقى لازم تعرفي تمامك ايه، تمام، لازم تعرفي تمامك ايه. طالما بتتكلمي عن الادب اعملي بالادب وخليكي مؤدبه. هو انت كده اهوت عامله فيها مؤدبه، لكن انت خايفه من المستشار اكرم سلام. خلاص، انت خايفه من المستشار اكرم سلام، واقولها لك 100,000 مره، تمام.
لكن خلي بقى الادب على جنب، مالكيش دعوه بالادب. ما كنتش رديتي احسن، ما كنتش نزلتي منتدى احسن، فاحسن خليكي زي ما انت. اعملي الكريب اللي انت بتعمليه، اعملي اطلعي نضفي للفراخ، برافو. دي بصراحه انا عايزه اقول للمستشار اكرم سلام شابوه شابوه. انت خليتها دلوقتي تقعد تروق وتنظف بيتها وتعمل روتينات في بيتها وتورينا بقى بيتها وهو نضيف. دوت هيشجعها اكتر ان هي تقوم من على الكنبه النتنه ديت، يمكن ترميها عشان ريحتها طلعت لنا بصراحه من القناه. في نفس الوقت عايزه اقول لك على حاجه ملحوظه مهمه جدا قالتها لي ست متابعه محترمه جدا في التعليقات، بتقول لي ان انت يعني بتعملي الاكل وبصراحه يعني انا عايزه اقولها بس محرجه، بس هقولها تعالي. بتقول البوتاجاز بتاعك نتن جدا، البوتاجاز كان نتن جدا وشكله يقرف ويطرش. فخلي بالك من الحاجات ديت، لان الناس يهمهم النظافه. خلاص روحي اتعلمي من الخالة حلمية، شوفي ويقف على البوتاجاز، شوفي منظر البوتاجاز منور ازاي ونضيف ازاي، شوفي حواليها نضيف ازاي. انت طبعا ما قدرتيش تجيبي اللي حوالين البوتاجاز، ودوت برضو من على لسان الست المتابعة اللي قالت ان انت ما قدرتيش تصوري حوالين البوتاجاز، عشان طبعا اكيد عندك كميه نتانه وكميه عفانه والدنيا على بعضها مزروطه، يا دوبك بتعملي بس ايه الوصفه اللي انت بتعمليها على البوتاجاز. خلي بالك من الحاجات دي كويس. افتحي شوفي الشطوره اللهلوبه بتعمل ايه، اتعلمي منها. هي بتعلم سنه اولى مطبخ سنه اولى جواز، وبرده بتعلم الناس النتنه. فهي ناقص الشطوره اللهلوبه تقول انا بعلم سنه اولى مطبخ سنه اولى جواز وبعلم كمان الستات النتنه. فيا ريت بصراحه الخاله حلميه تدخل النقطه دي والكلمه دي بالذات، والناس النتنه. خلاص يلا يا ماما مع السلامه بقى، اشوف اللي وراكي. في الاخت لبنى كانت عامله بس، وفي البث دوت طبعا هي قاعده بتتكلم مع الناس، ففي واحده دخلت علقت لها وبتقول لها اللي عملتيه في امك واولادك هيردهولك، اللي عملتيه في امك اولادك هيردهولك. فهي كانت الست معلانه قالت لها ان شاء الله اولادي يردهولي، انا ما عملتش شيء في امي. تمام، واحنا كلنا يا ست لبنى عارفين ان انت ما عملتيش شيء. امك اللي طلعت عليكي وهي اللي اتكلمت عليكي، مش عليكي بس، على اخواتك اللي هي يعني مش حباهم. مش عايزه اتطرق يا جماعه ادخل امها، بس هي المشكله ان امها يعني وصلت المتابعين لولادها ان هم يدخلوا يعبوا فيها، فدي في حد ذاتها كبيرة مش بسيطة. المهم فالست طبعا ردت بكل ادب وبكل ذوق على الست اللي دخلت رمت لها الكومنت ده. خلاص وقالت للناس، قالت لهم يا جماعة برضو ايه ما تحذروهاش. وفي نفس الوقت برضو طلعت وطمنت الناس على حسام، وقالت ان هو اتصل وطمنهم عليه، بيبعت لكم كلكم السلام واحد واحد واحدة واحدة، وهو قريبا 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 هيبقى معانا. معنى كده ان شاء الله حسام الفترة اللي جاية ديت باذن الله ان شاء الله ربنا يفك كربه. فاتمنى بجد ان ربنا يفك كربه ويقف معاه ويرجع سالم غانم يا رب لاولاده والبيت والبلده ان شاء الله باذن الله ان شاء الله. وعايزه اقول للبنى حاجه، بصي اخت لبنى، انت دلوقتي انت والخاله حلميه والخاله حنان واختكم على طول بنسى اسمها، مش رانيا، خلاص، واختكم رانيا، اخوكم حماده، انتوا بتتكلموا كلكم مع بعضيكم، يا ريت تلموا بعضيكم وتقعدوا تعملوا بسات، تعملوا مثلا اكل مع بعضيكم، تلموا تاكلوا وطلعوا بينوها على القناه. خلاص اتلموا كده يا جماعه ان شاء الله حتى مره كل اسبوع. انت طبعا انا عارفه ان انت بتقولي ان انت مشغوله، وهي يا جماعه اللي انا فهمته ان هي ما شاء الله يعني بتشتغل ايه، بتشتغل ان هي بتجهز او مش بتجهز، ان هي بتوضب شقه العرايس، بتعملها التصميم بتاعها مثلا اذا كانت دواليب الفرش العفش الكلام دوت. فديت فعلا حاجه طالعه الفتره ديت، انا بشوف بنات كتيره جدا بتعملها، وحاجه بصراحه بتبقى حاجه مبهره، وهي ما شاء الله عليها هي شغاله في الموضوع دوت، وربنا يوفقك يا رب ويرزقك من واسع فضله ان شاء الله، ويرزقك برزق اولادك وبيتك. فانا بصراحه اتمنى ان انا اشوفكم انا والمتابعين كلهم، ان انتوا تعملوا لكم ان شاء الله حتى يوم في الاسبوع او يومين كل اسبوعين ان شاء الله، حتى كل شهر مره بالكتير جدا، وتتلموا مع بعضيكم وتطلعوا قدام الناس اللي بتحبكم. خلاص دي هتفرق معاكم جدا وتفرق كمان في قنواتكم. فانا اتمنى ان انت تعملي حاجه زي كده وتجمعي اخواتك، وان شاء الله باذن الله تبقى بس او يبقى
فيديو يبقى مبهر ويبقى حلو جدا. لو كل واحد عمله في القناه عنده، لو اتعمل كل اسبوع مره، يعني انت مثلا هتعملي مره عندك في الاسبوع الخالة حلمية، مره في الاسبوع حماده، مره الاسبوع اللي بعده رانيا، مره الاسبوع اللي بعديها كده يا جماعه، هيفرق معاكم جدا. وربنا معاكم يا رب ان شاء الله. ما تنسوش ان الخالة حلمية بسم الله ما شاء الله عليها عندها متابعين حلوين جدا بيحبوها قوي، فدي هتساعدكم جامد. فربنا معاكم وربنا يوفقكم باذن الله، ويا رب ما يدخلش اي حاجه وحشه بينكم. وان شاء الله باذن الله يمكن يعني عايزه اقول لكم ايه، يمكن الاخوات التانيين وامكم يمكن يحسوا يعني ان انتوا ابتديتوا تبقوا مع بعضيكم، يمكن الألفة ترجع لكم كلكم مع بعض من أول وجديد، يمكن يبقى في غيرة للمحبة إن شاء الله بإذن الله، إن شاء الله بإذن الله تتجمعوا مع بعضيكم كلكم، وربنا يوفقكم يا رب بإذن الله ويكتب لكم كل حاجة في خير. نرجع بقى لسبب المشاكل كلها واللي مدوراه في المشاكل. المهم طلعت بفيديو الست داهية، طلعت بتقول يا جماعة الخير حبيبة يعني تطلع معايا في فيديو محدش يدخل يغلط فيها، علشان هي ما بتغلطش في حد، واللي هيغلط فيها انا هطلع هرد عليه، لانها عيلة ومش من دورك ومش من دور ركبتك ومش من دور عيالك. عملت لك ايه؟ اذتك في ايه؟ علشان قالت كلمة حق، لما اتكلمت وقالت كلمة حق تغلطي في اللي فيها في التعليقات. مسكت واحدة غلطت في البنت في التعليقات ونزلت فيها فحت وردم، مش عايزة تسكت، مش عايزة، ولا تعيدوا تزيدوا، ولا عايزة يعني بصوا عمالة تجيب من فوق لتحت، تعيد وتزيد تعيد وتزيد في المتابعة. أو أي متابع بيدخل بيغلط في مين؟ في حبيبة. وكمان بتقول ما ينفعش طبعا ان ست حبيبة هاني بتدخل وتبص في التعليقات تلاقي ان الناس عمالة بتهينها. ما ينفعش، ديت مش من دورك ومش من سنك ومش قد ركبتك ومش المفروض ديت قد ولادك، وبتجيبي في سيرتها ليه؟ يعني زي ما قلت لكم عماله بتعيد وبتزيد خلاص وبتهدد اللي بعد كده هيجيب سيرتها انا هطلع هرد عليه خلاص. وبتقول كمان ان هي برضو الست هانم حبيبه دي بنت مؤدبه ومحترمه وطيبه وطوب الارض في البلد والحبيب والغريب بيحبها خلاص. وعماله بتاكد مرارا وتكرارا ان هي ما غلطتش في حد وما طلعتش اتكلمت كلام وحش على عمتها ولا على عمامها ولا على اي حد ولا في اي حاجه خالص، وهي محترمه ولما اتكلمت باحترام. تمام يا حاج. وترجع تاني يعني للست وانت عندك دور نقص، انت عندك دور نقص مش من دور ولادك. انا عايزه اقول لك انت بقى تعالي بقى هنا اهوت يا بنت الناس، انت السبب في البهدله اللي فيها اخواتك كلهم امهم، انت السبب. لو حد بيدخل لحد في القناه بيشتمه انت السبب، انت اللي مطلعاهم ومصدراهم. لما صدرت امك مش اتشتمت؟ طلعش اتنططتي عايزه الكل يطلع يشتم اللي شتم امك. تمام؟ طب امك ما هي طالعه بتشتم الناس، طلعت اتكلمت على بنات. نرجع تاني لما بتجيبي برضه حبيبه لما بتجيبيها وتقولي شهدت شهاده الحق، انت ليه خليكي تدخلي عياله في الموضوع؟ احنا متعودين ان احنا ولادنا لا يدخلوا في مشاكل من واحنا حتى صغيرين. يعني انا عن نفسي الاهل معودين ان انا ادخل في مشاكل ولا اتخانق مع حد عشان خاطر حد بيعمل مشكله خلاص. فديت التربيه الصح. لما تدخلي عياله في مشكله او حتى تشهديها، ما ينفعش تشهدي عياله، ما ينفعش تدخليها في مشكله. انت سيبك بقى من يعني لما انتوا في علاقاتكم الخاصه انتوا براحتكم انتم كاهل، لكن هتطلعي على القناه. طب ما انت لما هتطلعي على القناه الناس هتطلع تطبطب عليها، متابعين الخالة حلمية يطلعوا يطبطبوا عليها يقولوا عليها ما شاء الله دي حبيبه ديت ما شاء الله عليها متربيه وعاقله وبنت ناس. لا طبعا، لا طبعا. اللي تطلع تتكلم عن اهلها بخير او مش خير في عز المشاكل، لان ديت برضو ما عندهاش قناه. وحتى لو عندها قناه في السن ده ما ينفعش ان هي تطلع تتكلم او تشاهدوها في اي مشكله، ما ينفعش تدخلوها في اي مشكله، لان هي بنت. عارفه يعني ايه بنت؟ ما ينفعش ان انت تدخليها في اي مشكله. واحد خلاص، ما ينفعش ندخل في مشكله. تاني حاجه، دي بنت شكلها قدام الناس هيبقى عامل ايه؟ انت ما شفتيش البنت ديت اللي طالعه بتقول بتشهد، طالعه بتتكلم ازاي؟ انا اسلوبها انا عن نفسي ما عجبنيش، اسلوبها في الكلام انا ما عجبنيش. يعني لما واحده بتقول ديت مش متربيه، هي ما غلطتش.
فانتم لازم تعلموها التربيه من اول وجديد، مش طريقه واحده واقفه بتشهد او واحده بتتكلم. يا جماعه اسلوبها ما كانش حلو، طريقتها مش حلوه، ما كانش ليها ان هي تطلع تتكلم اصلا. دي تعتبر بنت لسه طفله. عارفه يعني ايه طفله؟ بس عندكم انتوا يعتبر عروسه. انتوا ممكن تجوزوها من دلوقتي. ديت لو فتحت بيت هتربي ازاي بالطريقه وبالاسلوب ده؟ هتربي ازاي؟ انا اسفه اللي بصوا يا جماعه، بصوا اقول لكم على حاجه. يعني بصوا، يعني دي تعتبر لسه طفله. لما حد هيجي يتكلم هيقول البت دي منسونه، صح ولا لا؟ واكيد اتقالت كتير، وانا واثقه ومتاكده ان اللي هيقول عليها يقول منسونه. وعيب مش في السن دوت الكلمه دي تتقال على البنت، لان دوت فعلا طريقتها ودوت اسلوبها اللي اتكلمت بيه. ما ينفعش ان هي تطلع تتكلم على عمتها باي لفظه وباي كلمه، او حتى تشهد. طب ما هي شهادتها كانت قدامت شهاده ناس تاني، كانت كذب. يعني لما حد من خالاتها بيطلعوا بيكذبوا، او حد من القرايب او الجيران بيطلعوا بيكذبوا شهاده البنت دي، يبقى البنت دي كذابه. عارفه يعني ايه كذابه؟ عارفه يعني بنت في السن دي تطلع كذابه قدام الناس كلها؟ هقول لك ايه، ما اللي معاك هيطبطب ويقول دي حلوه وجميله ومتربيه ومؤدبه. متابعينك هيقولوا كده، بس في منهم كمان اللي يقول مش متربيه ومحتاجه تربيه، حتى بينهم وبين نفسهم، مش لازم يعلقوا. وحاجه اخيره برضه عايزه اقولها لك في النقطه دي، طالما طلعتيها قدامك او قدام المتابعين مصوره معاها وطلعت معاك على فيديو بتشهد او بتتكلم، يبقى خلاص كل كلمه بتقولها يبقى ليه حق المتابع ان هو يرد، حق المشاهد ان هو يرد. انت طالعه يعني بتمسحي في الناس، بتعملي فيهم ايه؟ انت طالعه بتمسخري في الست اللي كتبت التعليق دوت ليه؟ ما تستاهلش الست منك كميه الردح اللي انت عملتيه. واحده طلعت قالت دي مش متربيه، شوفوا بنتكم مش متربيه في ايه وربوها. طالما طلعت يبقى ليه حق المتابع او حق اللي بيشوف الفيديو ان هو يعلق على الكلام، مش اكتر ولا اقل. وبرضه هقولها لك، انت السبب في كل حد بيتشتم عندك في العيله. طالما طلعتيه عندك وطالما قال كلام يبقى لازم الناس هتطلع ترد عليه. الكلام دوت لو البنت محدش شافها طلعت قدامه واتكلمت نص كلمه، لو حد جابوها او اتكلموا عليها وهي ما طلعتش اتكلمت في حاجه، يبقى ليكي حق ان انت تطلعي تعملي اللي انت عملتيه. لكن انت اللي مطلعه عندك على القناه، وانتوا اللي مطلعينها عندكم على القنوات. يا جماعه انتوا اللي مطلعينها عندكم، فيبقى ليه حق المتابع ان هو يطلع يقيم البنت ديت اذا كانت متربيه او مش متربيه، مؤدبه او مش مؤدبه، او قالت كلمه صدق او قالت كلمه كده. اشمعنى الناس اللي عماله بتقولك ما شاء الله عليها دي متربيه، دي جميله، دي كذا دي كذا دي كذا، انت عايزه كده؟ لا معلش، دول المطبلاتيه بتوعك، فانت ما تنتظريش كل الناس هتبقى بتطبلك. فانسي الحته ديت خالص، انسيها. وعايزه اقولك كمان الفيديو دوت اللي انت عملتيه اللي اتكلمتي فيه بالنسبه لموضوع البنت دي، وغير كمان يا جماعه في نقطه تانية برضه هتكلم فيها، بالنسبه ان هي بتتكلم على العناوين بتاعتها، بتقول دوت ما يخصش حد. اصبروا بقى. بس انا هقولك دلوقتي بالنسبه للفيديو دوت يا جماعه في خلال 9 ساعات جايب لها 4000 مشاهده. تخيلوا يعني ايه 9 ساعات يجيب 4000 مشاهده، بعد ما كانت قبل ما تدخل على الساعه كانت بتجيب بال4 و9,000 مشاهده. معنى كده ان انتي بتسقطي، انتي مش بترتفعي، انتي بتنزلي. نصيحة خليكي في روتينك، خليكي في اي حاجة انتي بتعمليها في بيتك، اذا كان حلويات، روتينات، الكلام دوت كله. سيبك من المشاكل وسيبك من شتايم المتابعين، لان ده مش هيفيدك، ده بيوقعك، صدقيني بيوقعك. وكمان يا جماعة بتقول انا دلوقتي لما بكتب عنوان دوت بيخصني، ده بيخصني انا. كون انا بكتب عنوان ده وبتقولوا ان دي بتلقح على فلانه او بتلقح على اخواتك او بتلقح على علانه، يا جماعه يعني مختصرا كده هو بتقول يا جماعه اللي شايف كده، شايف ان العنوان دوت عليه، اسفه في اللفظ، اسفه ليكم جميعا، يلبسوا اللي شايفه متفصل عليه، يلبسوا. يعني حتى كمان لفظك
قذر بجد، لفظك قذر. بصي انت بتطلعي بصورتك الحقيقيه، صدقيني والله العظيم انت بتطلعي بصورتك الحقيقيه، عشان كده فيديوهاتك ابتدت تقع. انت حره، اعملي في نفسك. يعني احنا بنطلع بنقولك مهما اللي انت عملتيه وبنقف ضدك في وشه، بس انت حره في قناتك، انت حره، اعملي فيها زي ما انت عايزه، بس ما تطلعيش بعد كده تولولي وتقولي اللي خدوا رزقي واللي مش عارفه ايه رزقي ورزق ولادي وعملوا وسووا فيا وجم عليا واللي ما تمرش فيهم ودلوقتي مش عارفه انا فين وهم فين. فيا ريت انت حره. احنا طلعنا قلنا لك 1 2 3 غلط، 1 2 3 صح. عملتي بيه عملتي، ما عملتيش بيه انت حره. خلاص يكفي. اختك بسم الله ما شاء الله عليها تبارك الله، في محتواها، في قناتها، في عيشتها، في ولادها، في بيتها، في ارضها، في جوزها، ملهاش دعوه باي حاجه تانية. لا بتطلع تلقح عليكي في عنوان ولا بتطلع تلقح عليكي في بس. انت اللي عايشه في التلقيح، انت اللي لابساها، محدش غيرك لابسها، عشان تقولي متابعين يلبسوها او اخواتك يلبسوها او فلان تلبسها او القنوات تلبسها. لا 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 لا، انت اللي بتلبسيها، صدقيني انت اللي بتلبسيها ولايقه عليكي. هي شكلك فيها انت بسم الله ما شاء الله منوره فيها كده، ملعلطه ملعلطه. في حاجه بقى شدت انتباهي برضو في الكلام اللي هي بتقوله. بتقول ايه يا جماعه؟ بتقول ايه؟ طالما انتوا شايفين كده هوت، شايفين ان قصدكم يعني على التعليقات ديت ان ديت على اخواتي، يبقى انتوا فاهمين وعارفين اخواتي عاملين فيا ايه. عاملين فيك ايه يا حاج؟ عاملين فيك ايه؟ انا مش شايفه بصراحه اخواتك عاملين فيك حاجه، انا شايفاك انت اللي عامله كل حاجه، انت اللي عماله بتلقحي عليهم وانت اللي طالعه كل شويه عليهم. الناس شايفين انت بتلقحي على اخواتك، تطلعي انت تقولي طالما انتوا شايفين العناوين ديت جايه على اخواتي، يبقوا انتوا عارفين اخواتي عاملين فيا ايه ومسويين فيا ايه. لا، الناس شافوكي انت اللي طالعه عامله ايه في اخواتك، في الفيديوهات وفي البثات، عماله بتشتكي وعماله كمان بتذمي فيهم، عماله بتتكلمي عليهم اللي قطعوا عيشك، اللي ثبتي انت عرضهم، اللي انت اتكلمتي عليهم، واحده واحده وواحد واحد. خلاص. فحضرتك انت اللي بتطلعي بتتكلمي وانت اللي بتطلعي بتنزلي العناوين، فالناس عارفين كل حاجه منك انت، الناس عارفين كل حاجه منك انت، عشان تقولي المتابعين هم اللي شايفين كده وهم اللي قاصدين كده. لا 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 لا، ده بناء على عناوينك، بناء على الكلمات اللي انت كنت بتنزليها عندك في القناه، بناء على القصص بتاعتك والمشاكل اللي انت بتطلعيها على القناه. لما بتقولي اخواتي عملوا فيا واخواتي سووا فيا، طالع منك انت مش من حد تاني. هم راحوا جابوه من اخواتك، ده جايبينه منك انت. ما الناس دي بتتفرج عليكي انت، والناس دي بترد عليكي انت. يعني بتنزلي عناوين كده هو بتلقاها عليهم، ما هم عارفين انت بتقصدك على اخواتك. مين اللي كل شويه بينزل على القناه عنده مشاكله في البيت؟ مين اللي كل شويه عمال بينزل كل شويه شتايم ودعاء عليهم؟ مين اللي كل شويه بيسب فيهم؟ مين غيرك؟ مين غيرك؟ اقل واحده في اخواتك لو طلعت بترد يعني لو بترد بتطلع بتبرأ نفسها في كلمتين ثلاثه، كلمتين ثلاثه، لكن انت بتمسكيهم بسات وفيديوهين 3 و10. فكل دوت طالع منك، وبعد كده بترجعي بتلقحي عليهم في الفيديوهات بتاعتك، في العناوين بتاعتك. يعني انت كده عايزه توصلي المتابع والمشاهد عندك ان هو قصدي على اخواتك، اكن انت يعني غلبانه، اكن انت ما اتكلمتش في حاجه خالص. لا حول ولا قوه الا بالله. وفي الاخر يا جماعه بتقول لكم يا جماعه سيبونا في حالنا، خلونا ناكل عيش من القناه وخلونا نشتغل على القناه عشان انتوا السبب في اللي هي فيه. طيب انا يا جماعه بصوا، انتوا يا جماعه السبب في اللي هي فيه، انتوا السبب في المشاكل، انتوا السبب اللي خلتها تتخانق مع اخواتها، انتوا السبب الرئيسي اللي خليته الام تطلع، انتوا السبب اللي خليته رزقها ابتدى يتقطع من القناه بعد ما كان بيدخلها دخل كبير، بقى دلوقتي الدخل بتاعها بقى قليل. انتوا السبب ان الفيديوهات بتاعتها نزلت، انتوا السبب في سب اخواتها اللي مسافر واللي جوه واللي بره، اذا كان ست او راجل. انتوا السبب يا جماعه، انتوا السبب يا جماعه، انتوا اللي اكلتوا الجبنه، انتوا اللي اكلتوا الجبنه من الاخر عشان تبقوا عارفين ماشي. انتوا السبب، انتوا السبب. يلا يا جماعه اقول لكم بقى ايه، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اللي مشتركش في القناه يشترك ويفعل زر الجرس عشان يجيلكم كل جديد. ما تنسونيش من تعليقاتكم الحلوه، ربنا يا رب يجازيكم خير ويرزقكم الجنه بدون حساب ولا سابقه عذاب. ما تنسونيش من اللايك بتاعكم الحلو بالله عليكم علشان الفيديو يرتفع.
ودلوقتي اقول لكم ايه، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. يلا كلتوا الجبنه، باي باي.